الزوينات ديالي، السلام عليكم. كي راكم؟ احوالكم؟ عائلاتكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. واخيرا الفيديو المنتظر اللي شحال نتوما كتقولوا سكينة شاركيه معنا شاركيه معنا، ويلاه كتاب انني نصورو لكم. كنت مصوره هذا الشيء اللي قبل، ولكن الشكل النهائي اللي كنت ديما كنعكز. Alors كما كتشوفوا، الدخلة ديال الفيلا عندنا تعاودات كامله، بحكم اننا شوفوا كنا زربنا في la finition، كان خصنا غير امتى نسكن. كتبقاي سربي سربي، زرب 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 زرب. في الاخر ملي سكنت لقيت شحال من حاجة ما عجبتنيش. هنايا راه كان عندي الرخام gris، صدقت هرسنا الدروج كاملين، هرسنا الرخام، ضعنا في الزبابل ديال الفلوس. هاد ال faïence كما كتشوفوا gris كله يتعاود، الدروج ديال la cave يتعاودوا. ما يمكنش شحال ديال الفلوس اللي ضيعنا، ولكن الحمد لله النتيجة زوينة وعجبتنا داكشي اللي درنا. اول حاجة كنبداو بها ملي كنهرسوا الدروج ونحيدوا الرخام، كيجي السؤال اننا الى رخام غادي نديرو، الى faïence غادي نديرو. ما نكذبش عليكم، انا نصيحتي لكم وهي انكم اذا كنتو كتفيني ولا كتبنيو، جلسي ديري ورقة وستيلو، قلبي، بحثي، عارفي راسك شنو باغا ديري. ما ديريش الخطا اللي درت وندمنا عليه بزاف. ضيعنا نقدر نقول لكم الزبابل ديال الملايين في هاد التعاويد. راه الفيلا تفينات على جوج مرات، تفينات la finition ديال الزربه، وعاد جلسنا وارتاحينا وعاد عاودنا la finition الخاطر. وهذا خطا ما نتمناكمش انكم تطيحوا فيه وديروه، حيت خسارة كبيرة كتكون، والجهد والخاطر والصبر كلشي كيمشي. Mais الحمد لله ملي النتيجة طلعت زوينة وطلعت كما حنا بغينا، كنحمدوا الله ونشكروه ملي بقينا حنا بصحيحتنا. Alors هنا كما كتشوفوا كنجيو لولاد وجيه، ولاد وجيه اولا الخرجه ديال قنيطره بحال غادا للسي الطيبي. هاد جوج بلايص هما اللي كنتقداو منهم الرخام. وبالنسبة لل faïence، هذا هو ال faïence اللي درنا سارا سيرام. تقول لي سكينة علاش تختاريتي ديري هاد ال faïence شوية semi mat، semi brillant، semi mat، ما mat ما brillant؟ لانه برا كنت درت الرخام ولا حالته مع الشمس مع الشتاء الرخام كيولي ديما موسخ، ديما صورته خايبه، ديما مصفر، ما كيجينيش زوين، عليها حيدته. Alors حاولت ندير هذا ال faïence اللي كيجي بحال هكا mat شي شويه، mais ماشي mat كامل، لان ال mat كامل كيشد الوسخ. هذا semi mat، وحاولت ندخل هذاك الرخام معاه. بالنسبة للرخام اللي دخلت معاه غادي نديرو غير في العتبة القدام، لان ال faïence ضروري ديال الدروج خصك ديري العتبة ديال الرخام من القدام باش ما كتهرش ليك. ال faïence خديناه غالي في ساره سيرام، ولكن اللهم اختي ندير حاجة غالية وزوينه والدوام وما نعاودش نفس الخطا اللي درت. كذلك حتى هذا الرخام اللي دخلناه كان شي شوية غالي، ما عقلتش على الاثمنه بزاف، mais سيروا الناس اللي intéressés، سير اختي وريهم هاد la photo، غادي يعطيوكم الاثمنه، يعطيوك les détails ويعطيوك كلشي. هنا كما كتشوفوا كنا حايرين، راه ما يمكنش باش تاخدي واحد القرار نهائي الى faïence الى رخام، حرنا بزاف وخدا لينا وقت بزاف، ولكن الحمد لله كان هذا هو القرار النهائي اننا درنا هاد ال faïence كما كتشوفوا، اللي تبارك الله اللي كيشوفوا كيعجبو، ما كيبانش كاع faïence، كيبان بحال رخام وهو لون واحد. وانا هاد الشيء اللي كنت باغا رخام في هاد اللون، ولكن ما لقيتش. كنلقى ديما الرخام مزوق، ديما الرخام فيه la brillance، ديما الرخام ماشي هاد ال mat اللي انا كنت باغا. وهنا جا القرار النهائي. هنا كما كتشوفوا هذه الجليسه اللي زدنا ما كانتش عندنا وزدناها وجات زوينه. وهنايا كما كتشوفوا جا الشكل النهائي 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 من بعد واحد العناء واحد التماره. هنايا بدلت ال faïence ديال الارض، كان عندي في ال gris، حيدت ال gris، ما بقاش عندي الحس ديال ال gris. خدمنا شوية l'habillage، لان هاد القنت هاد البلاصة هادي راه هي بالنسبة لينا هي الكراج ديال الطوموبيل، ولكن حنا الكراج ماشي نهار كامل كتبقى الطوموبيل في الكراج، لهذا علاش ما نستغلوهش اختي؟ درنا فيه هاد الشوايه الجميلة اللي كلشي كيسولني عليها. بالنسبة لهاد الشوايه البنات راه كتبنى، كتجيبي المعلم وكتبنيها وكديري ليها la sortie ديالها. غادي ان شاء الله نطلع الفوق وهنوريكم la sortie اللي درنا ليها باش كتخرج الدخان وكل شيء. باش هاد الجليسه حنا اللي درناها بغينا نستمتعوا فيها، بغينا نبقاو نجلسوا فيها بحال دابا العيد الكبير كندبحوا فيها. دايرين la sortie ديال الماء ديال كل شيء، يعني جليسه زوينة في الصيف كتكون مبرده غزاله. وهذه كفكرة نزيدها لكم، ان اي بلاصة في دارك حاولي انك تخرجي منها جليسه، حيت الدار حاولي ما امكن جليسه هنا وجليسه هنا وجليسه هنا، ما تمليش من دارك، ديما الدار فيها الجديد وفيها واحد الطاقة اللي هي زوينه. بالنسبة لهاد l'appareil تسولوني عليها، كنت صورتها لكم. هذه كتباع رضوان، كنشراها من عند الناس اللي كيبيعوا داكشي ديال électrique. قولوا لهم داك الشوايه اللي كيديروا فيها الدجاج وكتبقى الدور، هادشي اللي تقدروا تقولوا حيت انا ما كنعرفش les détails بزاف وصافي، وغادي نعطيوها لك. هنا تشوفوني كنت يلاه سيقت وما كنتش ناوية ندير لكم هاد la vidéo، والله ما كنت ناويه، كنت عيانه، ولكن كنت درت story وهي تقول لي واحد البنت: عافاك سكينة صوري لي فيديو راني واقفة عليه ديال الدخلة وديال ال façade، باش انني حيت باغا نخدم، كيعجبني الذوق ديالك، كيعجبني ال design اللي راكم دايرين. وهنا جا القرار انني نصور لكم. بالنسبة لل façade ديال الفيلا ديالنا من برا، ها انتم كما كتشوفوا حاولنا نلعبوا على trempé، دخلنا trempé في البالكون ديال بيت نعاس ودرنا trempé في السطح. كما كتشوفوا trempé كيعطي واحد المنظر اللي غزال بزاف، ودخلنا تحجرت وعاودنا الصباغه، ردينا كلشي بيض وتحجرت، حيدت داك اللون ال marron، عاودت l'entrée، الباب خدمناه بالحديد وبالخشب، عاودت l'entrée خدمت بنفس ال faïence والرخام كما كتشوفوا، نفس تحجرت في les plantes في الفوق في les spots. الكراج كذلك خدمته بنفس تحجرت باش الواجهه، حاولوا ما امكن الواجهة تحجرت لا تخدميه في ال façade ديال الفيلا ديالك، يكون في l'entrée، يكون في كل شيء، باش كتبقى الصورة صوره واحده، ما كيكونش واحد ال mélange كثير ديال الالوان وديال les modèles. وهنا كما كتشوفوا جا عاوتاني السؤال اللي كلكم كتسولوني: سكينه، صوري لينا الدروج ديال la cave وصوري لنا الدروج ديال الدخلة الاساسيه. كما كتشوفوا الدخلة كتجي بهذا الشكل، عندي الباب البراني en face ليه الدروج ديال الدخلة الاساسيه، وعندي الدروج ديال la cave. الدروج ديال la cave اللي هما هو هادو كما كتشوفوا، حتى هما تعاود ليهم ال faïence والرخام. automatiquement تدخلي الطوموبيل الكراج، اتهزي تقديتك وهتهبطي اختي مع الدروج وتدخلي la cave، ما شافك حد، ولا يكونوا عندك الضياف ولا تكوني شي واحد الفوق ما بغاكش تشوفي انت شنو جايبه ولا شنو تدخلي، كيجي ساهل ماهل من هنا لهنا. وهذه كفكرة اللي نقول لكم ديروها. هاد الباب اللي كيبان لكم كنعت لكم، هاد الباب فيه البومبا، البومبا ديال الماء، حيت la cave ما عندوش الواد الحار. هذه كفكرة اللي بزاف الناس ما عارفينهاش. البومبا ديال الماء هذا راه بيت قدو قداش، شي نهار نشاركو معاكم au même temps دايرو رضوان اتوليي وبومبا، وفيه كاع الروينه ديال الدار كاملة مخشيه تما. لان علاش البومبا؟ الماء ديال la cave، يعني الكوزينه، les toilettes وداكشي، كيمشيو لديك البومبا، وديك البومبا هي اللي كتخوي الواد الحار. شي نهار غادي نصور لكم فيديو مفصل عليها. هنا كما كتشوفوا هذه الكريسه ديالي، هذه la table اللي كانت عندي في la cave، خرجتها هنايا بالكريسه ديالها، ولا هذا هو المكان الرئيسي ديالها. جات زوينة مع le thème ديال تحجرت وديال les plantes وديال الخضوره. وفي la cave راه درت salle à manger جديدة ديال الزاج كما كنت شاركت معكم قبل. هنايا كما كتشوفوا les plantes راه زرعناهم راسنا. الناس اللي كيسولوني على ال gazon، ال gazon كان عندي طبيعي البنات. هنايا راه الرملة تحت من هذا ال gazon artificiel، ولكن ال gazon طبيعي خصو السقا، خصو الرعايه، كيكرفصنا، كيولي دغيا صفر، كيموت. مرمدنا صراحه، وانا ما عنديش داك الخاطر ديال نبقى حاضيه بزاف عليها. جا القرار اننا نديرو gazon artificiel، وصراحة ارتحيت فيه، عجبني في المنظر زوين وحتى في الراحة زوين. هنا كما كتشوفوا درت لكم الجهة المقابلة فين كاينه واحد الجليسه الفوق اللي صايبناها، حتى هي بالطلعه ديال الدروج، والدروج حتى هما درنا فيهم الضو، هادوك les carrés الصغيورين هادوك راه البولات ديال الضو خدمناهم. كتجيبي ال électricien ديالك تتوريه شنو باغا كيخدموا ليك. الباب البنات هذا ديال الخشب، هنا راه كنشرح لكم les détails ديال البولات. الباب حتى هو جا غزال تبارك الله، هذا راه الخشب، ما عرفتش la marque ديالو ولا داكشي حتى رضوان كان مكلف. هنا ال trempé جا كيحمق حتى هو في الطلعة ديال هاد الجليسه هادي. كما كتشوفوا من احسن الاشياء اللي زدنا هي هاد الجليسه، عرفتوا راه en face مع الغابه. ولو ديك la table والكريسيات راه حنا غير حاطينهم، غير ماشي هما اللي يكونوا تما. ان شاء الله مازال ناخذ واحد la table زوينة وكريسيات زوينين وهندير واحد الجليسه غزاله كما كتشوفيها انت اختي، الجليسه كتحمق. هنا مازال هاد les plantes غير كانوا شايطين وحطيتهم، مازال صراحة هاد الجليسه ما عطيتهاش حقها، غادي ان شاء الله نقادها مزيان بما ان شاء الله مع الربيع ومع اللي بدا يدفى الحال، وهتشوفي ان شاء الله شنو غادي نخرج منها. هنا طلعت نوريكم la sortie ديال الشوايه، هي هذه. هنا كيخرج الدخان. الناس اللي باغيين يديروا الشوايه في دارهم ضروري خصك ديري ليها la sortie ديالها ديال الدخان، ما يمكنش انت جالسة وداك الدخان كيضرب فيك وانت كتاكلي، ما كتجيش زوينه. دابا حنا ديك الشوايه راه كنجلسوا ناكلو حداها، ما كنشموش ريحه الدخان بزاف حيت automatiquement كيطلع. وهنا وريتكم عاوتاني حتى من الفوق، هذاك الشيء اختي 3D كنصور لكم، شوفوا لي الشوفه من الفوق كيفاش كتجي في ديك الجليسه، كتجي كتحمق. الناس كذلك كتسولوني فين كاين هذاك الكرسي ديال ال balançoire. هذيك راه حنا دخلنا للدار، راه normalement كان الباب خصو يجي قريب من الدروج، mais انا حاولت ندخل ونربح داك البالكون باش انا نربح ديك الجليسه. كان من الاحلام ديالي ان داري تكون فيها هذا الكريسي هذا وهاد الجليسه بالضبط، نبقى نجلس فيها en face مع الغابه، مع الجرده، ونلعب برجيلاتي. والحمد لله ربي حقق لنا هذا الحلم كذلك. شوفوا نقول لكم والله ما ساهل، ولكن سبحان الله العظيم ملي كتحط واحد الهدف قدامك. راه ملي تزوجت برضوان وانا تيقول لي رضوان سكينة انا راه ماشي ديال l'appartement، سكينة انا ديال zone villa هكا، ماشي تا دار، تقول لي zone villa zone villa، حاطه في راسو خادم عليها خادم عليها خادم عليها، وربي كيوصلك ليها. راه غير حطوا الاحلام ديالكم قدامكم وغادي توصلوا لها. هي ماشي بالساهل، ماشي بالساهل. كما كنقولوا بحال دابا واحد ال budget اللي تحط لك كبير بزاف، كون راه درتي به واحد 10 المشاريع، كل مدينة ديري فيها مشروع، ولا البيع والشراء، ولا تستثمري فيها. شحال من واحد تقول لك علاش حطيتوا هذا ال budget استثمريه زعما في مشاريع دخل لك الفلوس. ولكن لا، حنا استثمرنا في راحة البال، استثمرنا في واحد السكنة زوينة اللي تسكني وانت عاجبك السكنه، ماشي ساكنة في دار وانت ما حاملاهاش وما مرتاحاش فيها. لا، بحال شرينا راحتنا في هاد الدنيا. ما بغيناش كثرة الفلوس، ما بغيناش الاستثمارات، ما بغيناش العقارات، ما بغيناش، بغينا الراحة ديال البال. وشنو ما كاين ما اكثر منها اختي، من هاد الشوايه والدجيجه محمرة وراحة البال. يا ربي يرزقها لكم ان شاء الله عما قريب. غير خدموا عليها، راه حتى حاجة ما سهلة. حطي احلامك قدامك، خدمي عليهم، ربي غادي يسهل عليك. يكذب عليكم اللي كذاب الا ضربتي تماره وضربت درتي مجهود وتقولي ربي حاشا واش ربي زعما ما يسهلش عليك ولا ما يعطيكش داكشي اللي كتبغي. وهنايا كما كتشوفوا انا راه كنهضر وكندير لكم جوله. نسيت لكم شي سؤال خليوه ليا. حاولت نهضر بزاف في هاد la vidéo باش نجاوبكم على هاد الاسئلة اللي ملي بديت هما ما كيساليوش. سكينة بغينا نشوفوا الدروج، سكينة بغينا نشوفوا la cave كيفاش كيبان من برا، سكينة بغينا نشوفوا الشوايه، سكينة بغينا نشوفوا الجرده، سكينة بغينا نشوفوا ال façade. حاولت ما امكن، ربي شاهد عليه في هاد la vidéo كنت عيانه وقلت صافي يا سكينة حيدي جاوبي البنات، اعطيهم داكشي، حيت كاين شحال من وحده مسكينه واقفة على هاد la vidéo. راه اغلب البنات، ما تقدر تجيكم غريبه، اغلب البنات اللي متبعيني وكيبنيو راه داروا نفس ال design ديال الفيلا ديالنا، نفس ال design، نفس ال design بكل شيء، وعطيتهم les détails بال métrage. البنات ال métrage ال métrage، راه الكواليس كون زعما نعاود لكم الكواليس، ولكن كان فرح. انا كيعجبني الحال، انا ذوقنا كيعجبكم وال design ديالنا كيعجبكم، وراه يكبر بيكم كما كتكبروا بيا. ايوا هنا دوك الدجيجات اختي اللي كانوا كيتحمروا، هنا لقيتوني كنسلق شوية الروز بطاطا les pâtes، ندير واحد السلطة خفيفة لانها ماما وبابا غادي يجيو يتغداو معانا. وعلاش غادي يجي بابا وماما يتغداو معانا؟ هاد الفريريج في الشوايه كنت واحد النهار درتو صورتو story، وبابا بقى له بين عينيه داك الفريريج، قال لي سكينة شهيتيني في داك الفروج ولكن في ديك الشوايه اللي كدور. وصافي وحنا نديروه، درنا واحد جوج فريجات غير انا وراجلي وبابا وماما، ودرنا هاد الفريجات وقلت له والو بابا اجي تاكل داك الدجاج ديال الشويه اللي كدور. ايوا صافي حطيت تما العصير غادي نعصرو، درت ندير شوية غير salade خفيفه، عندي واحد شوية الزعلوك زيتون، داك الغديوه بحال ديالنا يقبلوا علينا وصافي. المهم هو في ديك الفريجات اختي اللي كيدوروا لانهم كيجيو بنان، وانا كنشرملهم بالليل حتى كيشبعوا تشرموله. وفي الصباح رضوان مسكين مع 9 ديال الصباح كيشعل الفاخر، غير هي في الشوايه كتشعلي الفاخر ولكن ما كتخليش العافية مجهده بزاف، بحال كيبقى غير رماد. وتخيلوا راه من 9 حتى ل1 ديال النهار وهما كيطوبوا فوق داك الفاخر. الزبينات ديالي كما كتشوفوا الدجيجات ديالنا راه تحمروا، هذوك راه ماشي تحرقوا، لا هذيك واحد la sauce كنبقاو ندهنوها ليه هكا، هانتوما واحد la sauce اللي فيها الربيع وفيها هذاك راه غير ربيع باش كتخليه يطيب في المهل. هذيك la sauce كتهز عليه شوية العافية باش يطيب لينا في المهل، وغير ديك الجليده الفوقانيه هي اللي كتحمر وما يمكنش شحال كيجي بنين اختي. انا نقربكم، شوفوا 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 راه ما يمكنش، شوفي اختي كيجي محمر وبنين. البنات اللي هيسولوني بالنسبة لهاد l'appareil هادي كنشراها راجلي كتباع، نقدر فاش نبغي ندير لكم المونتاج غادي نسولو، هي اللي كنت صورت لكم قبيلة كتبرونشا بحال هكا وكتخدم بال prise ياكو. Alors انا حاولت قبيلة نصور لكم هكا فيديو شامل على ال façade. دابا نقدر نعطيكم هكا des détails خفاف. هنا واحد la poussette لان جاو دارنا يتغداو معانا. هاد الدجيجات هادو كنت واحد النهار صورتهم في الانستغرام، واحد الدجيجه كدور وبابا كان قال لي سكينة هذيك الدجيجه شهيتها. ايوا صافي وانا نقول له اجي بابا نديروه لك واجي تغدى معنا، غير ماما وبابا ومرات خويا. ايوا كما كتشوفوا alors بالنسبة لهذا الخشب هذا l'habillage كما كتشوفوا ما مهبطينوش حتى لتحت باش كنسيق كناخذ راحتي في التسياق. هنا كنديروا الطويبله، وهنا الا بغينا كندخلوا الطوموبيل الا بغينا بالليل، اما بغيناش كنخليو الطوموبيل على برا وكنستغلوا هاد l'espace. هنايا في العيد الكبير ما كنطلعوا لا سطاح لا حتى شي حاجة، يعني واحد l'espace اللي زوين بزاف. هنا الدروج، البنات اللي كيقولوا لي سكينة بغينا نشوفوا الطريقة ديال الدروج ديالك، هاد الدروج هادو. هما اللي كيهبطونا la cave. بحال دابا انا عندي الناس، عندي ضياف في le salon، ما غاديش عندي التقديه، عندي شي واحد ما باغيش يطلع من الفوق، راه الضياف الفوق، انت نيشان كتهبطي التقديه، كتجيك سهلة من الطوموبيل la cave، لان الطوموبيل اغلبية حنا كندخلوها على الشمس على الشتاء. donc هنايا كتبقى عندكم la cave، هذا بابا، وهنايا الدروج اللي عندنا. صافي نتغدى، غنمشي نصايب غير داكشي. وهنايا كما كتشوفوا هذا l'entrée، الباب الكبير ديالنا، خدمنا ال trempé هنايا كما كتشوفوا، كما كذلك خدمناه الفوق. وهنا هاد la table اللي كانت عندي لداخل هي اللي خرجتها وخليتها هنايا بالخشب وال verre، جات زوينه. donc انا حاولت نعاود معاكم كاع هكا شي معلومة انا نسيتها، انا قلتها لكم دابا. نحاول نخلي لكم شي مقطع ديال الرخام وال faïence اللي درنا. انا راه كان عندي رخام كما كتشوفوا، هادشي راه كله كان رخام وما كان ما عجبنيش في ال gris وعاودته. Villa. C'est ça. Aïe, aïe, aïe. سير عندك، سير سير سير. باقي شي واحد 200. لا لا، الحين. يا فيلا يا فيلا. كيعجبونا شاش. يا فيلا. شافك شافك. انت وصلت تما تيفراني، انت وصلتي طردو انا سكينة تيفراني. دابا ناكلو الكسر. بلاتي بلاتي بلاتي. وكاينين جوج. يلا اش. الغليلي الغليلي. هاك. الزوينات ديالي، كما كتشوفوا هاد الوقيته جيت الخدمه، بحكم انني كنخدم العشيات، الصباح ما كنخدمش، نبقى في الدار غديوه الدار، ندير شنو خصني ندير، والعشيات اللي كنجي الخدمه. هذه واحد القهوة اللي ضرورية ومؤكده عندي انا، كل عشية ضروري خصكم بليا بالقهوه، كنشرب قهوتي، ناكل الشوكولا ديالي، نقاد مزاجي. وهنا غادي نقول لكم ما سخيتش بكم، ونتمنى هاد la vidéo يا ربي تستافدوا منه. حاولت نعطي كل ما عندي باش انني نعطيكم جميع المعلومات اللي غادي ينفعوكم. نسيت لكم شي حاجة غير سولوني في les commentaires وغادي نجاوبكم ان شاء الله. بسلامه عليكم، تهلاو لي فراسكم، ونتلاقاو مع الفيديوهات الماجيه ان شاء الله.